بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يحكم بالحق قطعا وإليه المآب والرجعى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وأصحابه الأسفياء وعلى آله الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصوم. باب وجوب صوم رمضان، وقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبه قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سائر الرأس فقال: يا رسول الله، أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة؟ فقال: الصلوات الخمس إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني ماذا فرض الله علي من الصيام؟ فقال: شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني ماذا فرض الله علي من الزكاة؟ قال: فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بشرائع الإسلام. فقال: والذي أكرمك بالحق لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق، أو قال: دخل الجنة إن صدق. وبه قال: حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: صام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك، وكان عبد الله لا يصومه إلا أن يوافق صومه. وبه قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب أن عراك بن مالك حدثه أن عروة أخبره عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن قريشا كانت تصوم يوم عاشوراء في الجاهلية، ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصيامه حتى فرض رمضان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شاء فليصمه ومن شاء أفطر. باب فضل الصوم. وبه قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، فإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني سائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوق فمن سائم أطيب عند الله من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. باب الصوم كفارة. وبه قال: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا جامع عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال عمر: من يحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ قال حذيفة: أنا سمعته يقول: فتنة الرجل في أهله وماله وجاره يكفرها الصلاة والصيام والصدقة. قال: ليس أسأل عن ذلك، إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر. قال: إن دون ذلك بابا مغلقا. قال: فيفتح أو يكسر؟ قال: يكسر. قال: ذلك أجدر أن لا يغلق إلى يوم القيامة. قلنا لمسروق: سله أكان عمر يعلم من الباب؟ فسأله فقال: نعم، كما يعلم أن دون غد الليلة. باب الريان للصائمين. وبه قال: حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال
قال حدثني أبو حاتم عن سهل رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه السائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين السائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة يا عبد الله هذا خير فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال نعم وأرجو أن تكون منهم. باب هل يقال رمضان أو شهر رمضان ومن رأى كله واسعا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وقال لا تقدموا رمضان. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. وحدثني يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثني ابن أبي أنس مولى التيميين أن أباه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. باب رؤية الهلال. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن نقير عن ابن شهاب قال أخبرني سالم أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له. وقال غيره عن الليث قال حدثني عقيل ويونس لهلال رمضان. باب من صام رمضان إيمانا واحتسابا ونيا. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم يبعثون على نياتهم. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب أجود ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في رمضان. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبرائيل وكان جبرائيل يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن فإذا لقيه جبرائيل كان أجود بالخير من الريح المرسلة. باب من لم يدع قول الزور والعمل به في الصوم. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. باب هل يقول إني سائم إذا شتم. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف عن ابن جريج قال أخبرني عطاء عن أبي صالح الزيادي أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة
جنة. وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط، فإن صابه أحد أو قال له فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف في السائم أطيب عند الله من ريح المسك. للسائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بصومه. باب الصوم لمن خاف على نفسه العزوبة. وبه قال حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة قال بينا أنا أمشي مع عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم فقال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال من استطاع الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. قال أبو عبد الله الباءة النكاح. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الهلال فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا. وقال سرة عن عمار عن من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر رمضان فقال لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقتلوا له. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الشهر 29 ليلة فلا تصوموا حتى تروه فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن جبلة بن سحيم قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم الشهر هكذا وهكذا وخنث الإبهام في الثالثة. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم أو قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن أغمي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن يحيى بن عبد الله بن سيفي عن إكرمة بن عبد الرحمن عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى من نسائه شهرا فلما مضى 29 يوما غدا أو قال راح فقيل له إنك حلفت أن لا تدخل شهرا فقال إن الشهر يكون 29 يوما. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه وكانت انفكت رجله فأقام في مشربة 29 ليلة ثم نزل فقالوا يا رسول الله عليت شهرا فقال إن الشهر يكون 29. باب شهر عيد لا ينقصان. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت إسحاق هو ابن سويد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني مسدد قال حدثنا معتمر عن خالد الحذاء قال حدثني عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال شهران لا ينقصان شهر عيد رمضان وذو الحجة. قال أبو عبد الله وقال أحمد بن حنبل إن نقص رمضان تم ذو الحجة وإن نقص ذو الحجة تم رمضان. وقال أبو الحسن كان إسحاق بن راهويه يقول لا ينقصان في الفضيلة إن كان 29 أو 30. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا نكتب ولا نحسب. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الأسود بن قيس قال حدثنا سعيد بن عمرو أنه سمع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب الشهر هكذا وهكذا يعني مرة 29 ومرة 30. باب لا يتقدم رمضان بصوم يوم أو يومين. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم صومه فليصم ذلك اليوم. باب قول الله أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنه قال كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إذا كان الرجل صائما فحضر الإفطار فنام قبل أن يفطر لم يأكل ليلته ولا يومه حتى يمسي. وإن قيس بن سرمة الأنصاري كان صائما فلما حضر الإفطار أتى امرأته فقال لها أعندك طعام؟ قالت لا ولكن أنطلق وأطلب لك. وكان يومه يعمل فغلبته عينه فجاءت امرأته فلما رأته قالت خيبة لك. فلما انتصف النهار غشي عليه فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فنزلت هذه الآية أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم ففرحوا بها فرحا شديدا. ونزلت وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. باب قول الله وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. فيه البراء عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حسين بن عبد الرحمن عن الشعبي عن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه وعنه قال لما نزلت حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود عمدت إلى عقال أسود وإلى عقال أبيض فجعلتهما تحت وسادتي فجعلت أنظر في الليل فلا يستبين لي فغدوت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال إنما ذلك سواد الليل وبياض النهار. وبه قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا ابن أبي حازم عن أبيه عن سهل بن سعد قال وحدثني سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان محمد بن مطرف قال حدثني أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه وعنه قال أنزلت وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود ولم ينزل من الفجر. فكان رجال إذا أرادوا الصوم ربط أحدهم في رجليه الخيط الأبيض والخيط الأسود ولا يزال يأكل حتى يتبين له رؤيتهم. فأنزل الله بعد من الفجر فعلموا إنما يعني الليل والنهار. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا يمنعكم من سحوركم أذان بلال. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر والقاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن بلالا كان يؤذن بليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم فإنه لا يؤذن حتى يطلع الفجر. قال القاسم ولم يكن بين أذانهما إلا أن يرقي ذا وينزل ذا. باب تعجيل السحور. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنت أتسحر في أهلي ثم يكون سرعتي أن أدرك السحور مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قدر كم بين السحور وصلاة الفجر. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه وعنه قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة قلت كم كان بين الآن والسحور؟ قال قدر 50 آية. باب بركة السحور من غير إيجاب لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه واصلوا ولم يذكر السحور. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم واصل فواصل الناس فشق عليهم فنهاهم قالوا فإنك تواصل قال لست كهيئتكم إني أظل أطعم وأسقى. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك رضي
رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم تسحروا فإن في السحور بركة. باب إذا نوى بالنهار صوما. وقالت أم الدرداء كان أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول عندكم طعام فإن قلنا لا قال فإني صائم يومي هذا. وفعله أبو طلحة وأبو هريرة وابن عباس وحذيفة رضي الله تعالى عنهم. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء أن من أكل فليتم أو قال فليتم ومن لم يأكل فلا يأكل. باب الصائم يصبح جنبا. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن قال جئت أنا وأبي حتى دخلنا على عائشة وأم سلمة قال وحدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن أباه عبد الرحمن أخبر مروان أن عائشة وأم سلمة رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. فقال مروان لعبد الرحمن بن الحارث أقسم بالله لتفزعن بها أبا هريرة ومروان يومئذ المدينة. فقال أبو بكر فكره ذلك عبد الرحمن ثم قدر لنا أن نجتمع بذي الحليفة وكانت لأبي هريرة هنالك أرض. فقال عبد الرحمن لأبي هريرة إني ذاكر لك أمرا ولولا إن مروان أقسم علي فيه لم أذكره لك. فذكر قول عائشة وأم سلمة. فقال كذلك حدثني الفضل بن عباس وهو أعلم. وقال همام وابن عبد الله بن عمر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بالفطر والأول أسند. باب المباشرة للسائم. وقالت عائشة يحرم عليه فرجها. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو سائم وكان أملككم لإربه. قال ابن عباس إرب حاجة. وقال داوود غير أولي الإربة الأحمق لا حاجة له في النساء. باب القبلة للصائم. وقال جابر بن زيد إن ظرف أمنا يتم صومه. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليقبل بعض أزواجه وهو صائم ثم ضحكت. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن أبي عبد الله قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن زينب بنت أم سلمة رضي الله تعالى عنها وعنهم عن أمها قالت بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخميلة إذ حست فانسللت فأخذت ثياب حيزتي فقال ما لك أنا بث قلت نعم. فدخلت معه في الخميلة وكانت هي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسلان من إناء واحد وكان يقبلها وهو سائم. باب اغتسال الصائم. وبل ابن عمر ثوبا فألقي عليه وهو سائم ودخل الشعبي الحمام وهو سائم. وقال ابن عباس لا بأس أن يتطعم القدر أو الشيء. وقال الحسن لا بأس بالمزمدة والتبرد للسائم. وقال ابن مسعود إذا كان صوم أحدكم فليصبح دهينا مترجلا. وقال أنس إن لي أبزن أتقحم فيه وأنا سائم. وكان ابن عمر ينساك أول النهار وآخره. وقال ابن سيرين لا بأس بالسواك الرطب قيل له طعم قال والماء له طعم وأنت تمزمز به. ولم ير أنس والحسن وإبراهيم بالكحل للسائم بأسا. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال حدثنا يونس عن ابن شهاب عن عروة وأبي بكر قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم كان النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر في رمضان من غير حلم فيغتسل ويصوم.
وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن قال كنت أنا وأبي فذهبت معه حتى دخلنا على عائشة قالت أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان ليصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصومه ثم دخلنا على أم سلمة فقالت مثل ذلك. قال أبو جعفر سألت أبا عبد الله إذا أفطر يكفر مثل المجامع قال لا ألا ترى الأحاديث لم يقضه وإن صام الدهر. باب الصائم إذا أكل أو شرب ناسيا. وقال عطاء إذ استنثر فدخل الماء في حلقه لا بأس لم يملك رده. وقال الحسن إن دخل حلقه الذباب فلا شيء عليه. وقال الحسن ومجاهد إن جامع ناسيا فلا شيء عليه. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا يزيد بن زريع قال حدثنا هشام قال حدثنا ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نسي فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. باب السواك الرطب واليابس للصائم. ويذكر عن عامر بن ربيعة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يستاك وهو سائم ما لا أحصي أو أعد. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. ويروى نحوه عن جابر وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يخص الصائم من غيره. وقالت عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم السواك مدهرة للفم مرضاة للرب. وقال عطاء وقتادة يبتلع ريقه. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر قال حدثني الزهري عن عطاء بن يزيد عن حمران قال رأيت عثمان رضي الله تعالى عنه وعنهم توضأ فأفرق على يده ثلاثا ثم تمزمز واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاثا ثم غسل يده اليسرى إلى المرفق ثلاثا ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا ثم غسل اليسرى ثلاثا ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئه هذا. ثم قال من توضأ نحو وضوئه هذا ثم يصلي ركعتين لا يحدث نفسه فيهما بشيء غفر له ما تقدم من ذنبه. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ فليستنشق بمنخره الماء ولم يميز بين السائم وغيره. وقال الحسن لا بأس بالسعود للسائم إن لم يصل إلى حلقه ويكتحل. وقال عطاء إن مسمس ثم أفرغ ما في فيه من الماء لا يزيل أن يزدر طريقه وما بقي في فيه ولا يمزع الحلق فإن ازدر طريق الحلق لا أقول إنه يفطر ولكنه ينهى عنه. باب إذا جامع في رمضان. ويذكر عن أبي هريرة رفعه من افطر يوما في رمضان من غير عسر ولا مرض لم يقضه صيام الدهر وإن صامه. وبه قال ابن مسعود وقال سعيد بن المسيب والشعبي وابن جبير وإبراهيم وقتادة وحماد يقضي يوما مكانه. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير أنه سمع يزيد بن هارون قال أخبرنا يحيى بن سعيد أن عبد الرحمن بن القاسم أخبره عن محمد بن جعفر بن الزبير العوام بن خويلد عن عباد بن عبد الله بن الزبير أخبره أنه سمع عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تقول إن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنه احترق قال ما لك قال أصبت أهلي في رمضان فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بمكتل يدعى العرق فقال أين المحترق قال أنا قال تصدق بهذا. باب إذا جامع في رمضان ولم يكن له شيء فتصدق عليه فليكفر. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال يا رسول الله هلكت قال ما لك قال وقعت على امرأتي وأنا سائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تجد رقبة تعتقها قال لا. قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين قال لا. قال فهل تجد إطعام 60 مسكينا قال لا. قال فمكث النبي صلى الله عليه وسلم فبينا نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق
فيها تمر والعرق المكتل. قال أين السائل؟ فقال أنا. قال خذ هذا فتصدق به. فقال الرجل أعلى أفقر مني يا رسول الله، فوالله ما بين لابتيها يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه ثم قال أطعمه أهلك. باب المجامع في رمضان، هل يطعم أهله من الكفارة إذا كانوا محابيج؟ وبه قال حدثني عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الأسر وقع على امرأته في رمضان، فقال أتجد ما تحرر رقبة؟ قال لا. قال أفتستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال أفتجد ما تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر وهو الزبيل. قال أطعم هذا عنك؟ قال على أحوج منا، وما بين لابتيها أهل بيت أحوج منا. قال فأطعمه أهلك. باب الحجامة والقيء للصائم. وقال لي يحيى بن صالح حدثنا معاوية بن سلام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عمر بن الحكم بن ثوبان أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم إذا قاء فلا يفطر إنما يخرج ولا يولد. ويذكر عن أبي هريرة أنه قال يفطر والأول أصح. وقال ابن عباس وعكرمة الصوم مما دخل وليس مما خرج. وكان ابن عمر يحتجم وهو صائم ثم تركه، فكان يحتجم بالليل واحتجم أبو موسى ليلا. ويذكر عن سعد وزيد بن أرقم وأم سلمة احتجموا صياما. وقال بكير عن أم علقمة كنا نحتجم عند عائشة فلا ننهى. ويروى عن الحسن عن غير واحد مرفوعا أفطر الحاجم والمحجوم. وقال لي عياش حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا يونس عن الحسن مثله قيل له عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم ثم قال الله أعلم. وبه قال حدثنا معل بن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن كرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو سائم. وبه قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال سمعت ثابتا البنانية قال سئل أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أكنتم تكرهون الحجامة للسائم؟ قال لا إلا من أجل الزعب. وزاد شبابة حدثنا شعبا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. باب الصوم في السفر والإفطار. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق الشيباني أنه سمع ابن أبي أوفى قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فقال لرجل انزل فاجتح لي. قال يا رسول الله الشمس؟ قال انزل فاجتح لي. قال يا رسول الله الشمس؟ قال انزل فاجتح لي. فنزل فجدح له فشرب ثم رمى بيده هنا ثم قال إذا رأيتم الليل أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم. تابعه جرير وأبو بكر بن عياش عن الشيباني عن ابن أبي أوفى قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال يا رسول الله إني أطرد الصوم. قال وحدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال للنبي صلى الله عليه وسلم أصوم في السفر وكان كثير الصيام فقال إن شئت فصم وإن شئت فأفطر. باب إذا صام أياما من رمضان ثم سافر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة في رمضان فصام حتى بلغ الكثير أفطر فأفطر الناس. قال أبو عبد الله والكديد ماء بين عسبان وقديد. باب وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن إسماعيل بن عبيد الله حدثه عن أم الدرداء عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه وعنهم قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم حار حتى يدع الرجل يده على رأسه من شدة الحر وما فينا سائم إلا ما كان من النبي صلى الله عليه وسلم وابن رواحة.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لمن ذلل عليه واشتد الحر ليس من البر الصوم في السفر. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنصاري قال سمعت محمد بن عمرو بن الحسن بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا ذلل عليه فقال ما هذا؟ فقالوا سائم. فقال ليس من البر الصوم في السفر. باب لم يعب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعضهم بعضا في الصوم والإفطار. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب السائم على المفطر ولا المفطر على السائم. باب من افطر في السفر ليراه الناس. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فصام حتى بلغ حسبان ثم دعا بماء فرفعه إلى يده ليريه الناس فأفطر حتى قدم مكة وذلك في رمضان. فكان ابن عباس يقول قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر فمن شاء صام ومن شاء أفطر. باب وعلى الذين يطيقونه فدية وطعام مسكين. قال ابن عمر وسلمة بن الأكوع نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر إلى قوله تشكرون. وقال ابن نمير حدثنا الأعمش قال حدثنا عمرو بن مرة قال حدثنا ابن أبي ليلى قال حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نزل رمضان فشق عليهم فكان من أطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطيقه ورخص لهم في ذلك فنسختها وأن تصوموا خير لكم فأمروا بالصوم. وبه قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قرأ فدية طعام مساكين قال هي منسوخة. باب متى يقضى قضاء رمضان. وقال ابن عباس لا بأس أن يفرق لقول الله فعدة من أيام أخر. وقال سعيد بن المسيب في صوم العشر لا يصلح حتى يبدأ برمضان. وقال إبراهيم النخعي إذا فرط حتى رمضان آخر يصومهما ولم ير عليه طعاما. ويذكر عن أبي هريرة مرسلا وابن عباس أنه يطعم ولم يذكر الله الإطعام إنما قال فعدة من أيام أخر. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يحيى عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تقول كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. وقال يحيى الشغل من النبي صلى الله عليه وسلم أو قال بالنبي صلى الله عليه وسلم. باب الحائض تترك الصوم والصلاة. وقال أبو الزناد إن السنن ووجوه الحق لتأتي كثيرا على خلاف الرأي فما يجد المسلمون بدا من اتباعها من ذلك أن الحائض تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة. وبه قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد عن عياذ عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم أليس إذا حادت لم تصل ولم تصم فذلك من نقصان دينها. باب من مات وعليه صوم. وقال الحسن إن صام عنه 30 رجلا يوما واحدا جازا. وبه قال حدثنا محمد بن خالد قال حدثنا محمد بن موسى بن آية قال حدثنا أبي عن عمرو بن الحارث عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مات وعليه صيام صام عنه وليه تابعه ابن وهب عن عمرو ورواه يحيى بن أيوب عن ابن أبي جعفر. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن الأعمش عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهر فأقضيه عنها. قال نعم فدين الله أحق أن يقضى. قال سليمان فقال الحكم وسلمة ونحن جلوس حين حدث مسلم بهذا الحديث. قال سمعنا مجاهدا يذكر هذا عن ابن عباس ويذكر عن أبي خالد الأحمر قال حدثنا الأعمش عن الحكم ومسلم البصير وسلمة بن كهيل عن سعيد بن جبير وعطاء ومجاهد
عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم إن أختي ماتت. وقال يحيى وأبو معاوية حدثنا الأعمش عن مسلم عن سعيد عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم إن أمي ماتت. وقال عبيد الله عن زيد بن أبي أنيسة عن الحكم عن سعيد عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم ماتت أمي وعليها صوم نذر. وقال أبو حريز حدثني عكرمة عن ابن عباس قالت امرأة للنبي صلى الله عليه وسلم ماتت أمي وعليها صوم 15 يوما. باب متى يحل فطر الصائم. وأفطر أبو سعيد الخدري حين غاب قرص الشمس. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل منها هنا وأدبر النهار منها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. وبه قال حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم فلما غابت الشمس قال لبعض القوم يا فلان قم فافتح لنا فقال يا رسول الله لو أمسيت قال انزل فافتح لنا قال يا رسول الله لو أمسيت قال انزل فافتح لنا قال إن عليك نهارا قال انزل فافتح لنا فنزل فجدح لهم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل من هنا فقد أفطر الصائم. باب يفطر بما تيسر بالماء وغيره. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني سليمان قال سمعت عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم ولما غربت الشمس قال انزل فافتح لنا قال يا رسول الله لو أمسيت قال انزل فافتح لنا قال يا رسول الله إن عليك نهارا قال انزل فافتح لنا قال فنزل فجدح ثم قال إذا رأيتم الليل أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم وأشار بأصبعه قبل المشرق. باب تعجيل الإفطار. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن سليمان عن ابن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه وعنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فصام حتى أمسى ثم قال لرجل انزل فافتح لنا قال لو انتظرت حتى تمسي قال انزل فافتح لي إذا رأيت الليل قد أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم. باب إذا أفطر في رمضان ثم طلعت الشمس. وبه قال حدثني عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم غيم ثم طلعت الشمس قيل لهشام فأمروا بالقضاء قال بد من قضاء. وقال معمر سمعت هشاما لا أدري أقضوا أم لا. باب صوم الصبيان. وقال عمر لنشفان في رمضان ويلك وصبياننا صيام فضربه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار من اصبح مفطرا فليتم بقية يومه ومن اصبح سائما فليصم. قالت فكنا نصومه بعد ونسوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العين فإذا بقى أحدهم على الطعام أعطيناه ذلك حتى يكون عند الإفطار. قال أبو عبد الله العهن السوق. باب الوصال. ومن قال ليس في الليل صيام لقوله ثم أتم الصيام إلى الليل عن النبي صلى الله عليه وسلم عنه رحمة لهم وإبقاء عليهم وما يكره من التعمق. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال حدثني قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تواصلوا قالوا إنك تواصل قال لست كأحد منكم قال إني أطعم وأسقى أو قال
إني أبيت أطعم وأسقى. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال. قالوا إنك تواصل قال إني لست مثلكم إني أطعم وأسقى. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني يزيد بن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تواصلوا فأيكم أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. قالوا فإنك تواصل يا رسول الله قال إني لست كهيئتكم إني أبيت لي مطعم يطعمني وساق يسقيني. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم فقالوا إنك تواصل قال إني لست كهيئتكم إني يطعمني ربي ويسقين. قال أبو عبد الله لم يذكر عثمان رحمة لهم. باب التنكيل لمن أكثر الوصال. رواه أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم. فقال له رجل من المسلمين إنك تواصل يا رسول الله قال وأيكم مثلي إن أني أبيت يدعمني ربي ويسقين. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم رأوا الهلال فقال لو تأخر لزدتم التنكيل لهم حين أبوا أن ينتهوا. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والوصال مرتين قيل إنك تواصل قال إني أبيت يطعمني ربي ويسقين فاكلفوا من الأعمال ما تطيقون. باب الوصال إلى السحر. وبه قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم عن يزيد عن عبد الله بن حباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تواصلوا فأيكم أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. قالوا فإنك تواصل يا رسول الله قال لست كهيئتكم إني أبيت لي مطعم يدعمني وساق يسقين. باب من أقسم على أخيه ليفطر في التطوع ولم ير عليه قضاء إذا كان أوفق له. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة فقال لها ما شانك؟ قالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال كل فإني سائم. قال ما أنا بآكل حتى تأكل فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم قال نم فنام ثم ذهب يقوم فقال نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان قم الآن فسليا. فقال له سلمان إن لربك عليك حقا ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقا. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان. باب صوم شعبان. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النذر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. وبه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم حدثته قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان فإنه كان يصوم شعبان كله وكان يقول خذوا من العمل ما تطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا. وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما ديم عليه وإن قلت وكان إذا صلى صلاة داوم عليها. باب ما يذكر من صوم النبي صلى الله عليه وسلم وإفطاره. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال
ما صام النبي صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا قط غير رمضان ويصوم حتى يقول القائل لا والله لا يفطر ويفطر حتى يقول القائل لا والله لا يصوم. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن حميد أنه سمع أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا وكان لا تشاء تراه من الليل مصليا إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته. وقال سليمان عن حميد أنه سأل أنسا في الصوم. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا أبو خالد الأحمر قال أخبرنا حميد قال سألت أنسا عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته ولا مفطرا إلا رأيته ولا من الليل قائما إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته ولا مسست قزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا شممت مسكة ولا عنبرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب حق الضيف في الصوم. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا هارون بن إسماعيل قال حدثنا علي بن المبارك قال حدثنا يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث يعني إن لزوجك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا فقلت وما صوم داود قال نصف الدهر. باب حق الجسم في الصوم. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل فقلت بلى يا رسول الله قال فلا تفعل ثم أفطر وقم ونم فإن لجسدك عليك حقا وإن لعينيك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن بحسبك أن تصوم من كل شهر 3 أيام فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها فإذا ذلك صيام الدهر كله. فشددت عليه فشدد علي قلت يا رسول الله إني أجد قوة قال فصم صيام نبي الله داود ولا تزد عليه قلت ما كان صيام نبي الله داود قال نصف الدهر قال فكان عبد الله يقول بعدما كبر يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. باب صوم الدهر. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنه قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت فقلت له قد قلته بأبي أنت وأمي قال فإنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام فإن الحسنة ب10 أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. قلت إني أطيق أفضل من ذلك قال فصم يوما وأفطر يومين قلت إني أطيق أفضل من ذلك قال فصم يوما وأفطر يوما وذلك صيام داود وهو أفضل الصيام فقلت إني أطيق أفضل من ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا أفضل من ذلك. باب حق الأهل في الصوم. رواه أبو جحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال سمعت عطاء أن أبا العباس الشاعر أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أني أسرد الصوم وأصلي الليل فإما أرسل إلي وإما لقيته فقال ألم أخبر أنك تصوم ولا تفطر وتصلي ولا تنام فصم وأفطر وقم ونم فإن لعينك عليك حقا وإن لنفسك وأهلك عليك حقا قال إني لأقوى لذلك قال فصم صيام داود قال كيف قال كان يصوم يوما ويفطر يوما وكان لا يفر إذا لاقى قال من لي بهذه يا نبي الله قال عطاء لا أدري كيف ذكر صيام الأبد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا صام من صام الأبد مرتين. باب صوم يوم وإفطار يوم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن المغيرة قال سمعت مجاهدا عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثم من الشهر 3 أيام قال أطيق أكثر من ذلك فما زال حتى قال ثم يوما وأفطر يوما وقال اقرأ القرآن في كل شهر قال إني أطيق أكثر فما زال حتى قال في 3. باب صوم داود عليه السلام.
وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت قال سمعت أبا العباس المكي وكان شاعرا وكان لا يستهم في حديثه قال سمعت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لي النبي صلى الله عليه وسلم إنك لتصوم الدهر وتقوم الليل فقلت نعم فقال إنك إذا فعلت ذلك هجمت له العين ونبهت له النفس لا صام من صام الدهر صوم 3 أيام صوم الدهر كله قلت فإني أطيق أكثر من ذلك قال فصم صوم داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. وبه قال حدثنا إسحاق الواسطي قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن أبي قلابة قال أخبرني أبو المليح قال دخلت مع أبيك على عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنهم فحدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له صومي فدخل علي فألقيت له وسادة من أدم حشوها ليكن فجلس على الأرض وسارت الوسادة بيني وبينه فقال أما يكفيك من كل شهر 3 أيام قال قلت يا رسول الله قال 5 قلت يا رسول الله قال 7 قلت يا رسول الله قال 9 قلت يا رسول الله قال 11 ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا صوم فوق صوم داود شطر الدهر صوم يوما وأفطر يوما باب صيام البيض 13 و14 و15. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أبو التياح قال حدثنا أبو عثمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم ب3 صيام 3 أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أنام باب من زار قوما فلم يفطر عندهم. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد وهو بن الحارث قال حدثنا حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سليم فأتته بتمر وسمن فقال أعيدوا سمنكم في سقائه وتمركم في وعائه فإني صائم ثم قام إلى ناحية من البيت فصلى غير المكتوبة فدعا لأم سليم وأهل بيتها فقالت أم سليم يا رسول الله إن لي خويسة قال ما هي قال صادمك أنس فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به اللهم ارزقه مالا وبلدا وبارك له فإني لمن أكثر الأنصار مالا. وبه وقال حدثتني ابنتي أمينة أنه دفن لصلبي مقدم الحجاج البترة 29 و100. وقال ابن أبي مريم أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد أنه سمع أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم باب الصوم من آخر الشهر. وبه قال حدثنا الصلت بن محمد قال حدثنا مهدي عن غيلان قال وحدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا غيلان بن جرير عن مترف عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سأله أو قال سأل رجلا وعمران يسمع فقال يا أبا فلان أما صمت سرر هذا الشهر قال أظنه قال يعني رمضان قال الرجل لا يا رسول الله قال فإذا افطرت فصم يومين لم يقل أفطرت أظنه يعني رمضان. وقال ثابت عن مترف عن عمران عن النبي صلى الله عليه وسلم من سرر شعبان قال أبو عبد الله وشعبان أصح. باب صوم يوم الجمعة وإذا أصبح صائما يوم الجمعة فعليه أن يفطر يعني إذا لم يصم قبله ولا يريد أن يصوم بعده. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن عبد الحميد بن جبير بن شيبة عن محمد بن عباد قال سألت جابرا رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم زاد غير أبي عاصم أن يتفرد بصومه. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا يوما قبله أو بعده. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال وحدثني محمد قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي أيوب عن جويرية بنت الحارث رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة فقالت أصمت أمس قالت لا قال أتريدين أن تصومي غدا قالت لا
شيئا. قال فأفطري. وقال حماد بن الجارد أنه سمع قتادة حدثني أبو أيوب أن جويرية حدثته وأمرها فأفطرت. باب هل يخص شيئا من الأيام. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يختص من الأيام شيئا؟ قالت لا كان عمله ديمة وأيكم يطيق ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيق. باب صوم يوم عرفة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن مالك قال حدثني سالم قال حدثني عمير مولى أم الفضل أن أم الفضل حدثته قال وحدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن أبي النضر مولى عمير بن عبيد الله عن عمير مولى عبد الله بن عباس عن أم الفضل بنت الحارث رضي الله تعالى عنها وعنهم أن ناسا تماروا عندها يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم فقال بعضهم هو صائم وقال بعضهم ليس بصائم فأرسلت أم الفضل إليه بقدح لبن وهو واقف على بعيره فشربه. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب أو قال قرئ عليه قال أخبرني عمرو عن بكير عن كريب عن ميمونة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن الناس شكوا في صيام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة فأرسلت إليه بحلاب وهو واقف في الموقف فشرب منه والناس ينظرون. باب صوم يوم الفطر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى بن أزهر قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب فقال هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما يوم فطركم من صيامكم واليوم الآخر تأكلون فيه من نسككم. قال أبو عبد الله وقال ابن عيينة من قال مولى بن أزهر فقد أصاب ومن قال مولى عبد الرحمن بن عوف فقد أصاب. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنحر وعن الصنبا وأن يحتبي الرجل في صوب واحد وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. باب صوم يوم النحر. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار عن عطاء بن ميناء قال سمعته يحدث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال ينهى عن الصيامين وبيعتين الفطر والنحر والملامسة والمنابذة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ قال أخبرنا ابن عون عن زياد بن جبير قال جاء رجل إلى ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فقال رجل نذر أن يصوم يوما أظنه قال اثنين فوافق يوم عيد فقال ابن عمر أمر الله تعالى بوفاء النذر ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم هذا اليوم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا شعبة قال حدثنا عبد الملك بن عمير قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم وكان غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة قال سمعت 4 من النبي صلى الله عليه وسلم فأعجبني قال لا تسافر المرأة مسيرة يومين إلا ومعها زوجها أو ذو محرم ولا تصوم في يومين الفطر والأضحى ولا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس ولا بعد العصر حتى تغرب ولا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. باب صيام أيام التشريق. وقال لي محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي كانت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تصوم أيام منى وكان أبوه يصومها. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت عبد الله بن عيسى عن الزهري عن عروة عن عائشة وعن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال الصيام لمن تمتع بالعمرة إلى الحج إلى يوم عرفة فإن لم يجد هديا ولم يصم صام أيام منها. وعن ابن شهاب عن عروة عن عائشة مثله.
تابعه إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب باب صيام يوم عاشوراء. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن محمد عن سالم عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء إن شاء صام. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بصيام يوم عاشوراء فلما فرض رمضان كان من شاء صام ومن شاء أفطر. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه في الجاهلية فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء فمن شاء صامه ومن شاء تركه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أنه سمع معاوية بن أبي سفيان يوم عاشوراء عام حج عن المنبر يقول يا أهل المدينة أين علماؤكم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا يوم عاشوراء ولم يكتب الله عليكم صيامه وأنا سائم فمن شاء فليصم ومن شاء فليفطر. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب قال حدثنا عبد الله بن سعيد بن جبير عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال ما هذا؟ قالوا هذا يوم صالح هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى قال فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة عن أبي حميد عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال كان يوم عاشوراء تعده اليهود عيدا قال النبي صلى الله عليه وسلم فصوموه أنتم. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن ابن عيينة عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فصل غيره إلا هذا اليوم يوم عاشوراء وهذا الشهر يعني شهر رمضان. وبه قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد هو ابن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم أن أذن في الناس أن من كان أكل فليصم بقية يومه ومن لم يكن أكل فليصم فإن اليوم يوم عاشوراء. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل من قام رمضان. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لرمضان من أقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال ابن شهاب فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وسبع من خلافة عمر. وعن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال خرجت مع عمر بن الخطاب ليلة في رمضان إلى المسجد فإذا الناس أوزاع متفرقون يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط. فقال عمر إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثلا. ثم عزم فجمعهم على أبي بن كعب ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم. قال عمر نعم البدعة هذه والتي تنامون عنها أفضل من التي تقومون يريدون آخر الليل وكان الناس يقومون أوله. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى وذلك في رمضان. قال وحدثني يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أخبرته
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ليلة من جوف الليل فصلى في المسجد وصلى رجال بصلاته فأصبح الناس فتحدثوا فاجتمع أكثرهم منهم فصلوا معه فأصبح الناس فتحدثوا فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلوا بصلاته فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح فلما قضى الفجر أقبل على الناس فتشهد ثم قال أما بعد فإنه لم يخف علي مكانكم ولكني خشيت أن تفترض عليكم فتعجزوا عنها فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 ولا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 3 فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر قال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل ليلة القدر وقول الله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر إلى آخره. وقال ابن عيينة ما كان في القرآن وما أدراك فقد أعلمه وما قال وما يدريك فإنه لم يعلمه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظناه وأيما حفظ من الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. تابعه سليمان بن كثير عن الزهري. باب التمسوا ليلة القدر في السبع الأواخر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. وبه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال سألت أبا سعيد وكان لي صديقا فقال اعتكفنا مع النبي صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط من رمضان فخرج صبيحة 20 فختمنا وقال إني أريد ليلة القدر ثم أنسيتها أو قال نسيتها فالتمسوها في العشر الأواخر في الوتر فإني رأيت أني أسجد في ماء وطين فمن كان يعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع فرجعنا وما نرى في السماء قزعا فجاءت سحابة فمطرت حتى سالت سقف المسجد وكان من جريد النخل فأقيمت الصلاة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين حتى رأيت أثر الطين في جبهته. باب تحري ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. فيه عن عبادة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا أبو سهيل عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. وبه قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في رمضان العشر التي في وسط الشهر فإذا كان حين يمسي من 20 ليلة تمسي ويستقبل 21 رجع إلى مسكنه ورجع من كان يجاور معه وإنه أقام في شهر جاوز فيه الليلة التي كان يرجع فيها فخطب الناس فأمرهم ما شاء الله ثم قال كنت أجاور هذه العشر ثم قد بدا لي أن أجاور هذه العشر الأواخر فمن كان اعتكف معي فليثبت في معتكفه وقد أري هذه الليلة ثم أنسيتها فابتغوها في العشر الأواخر وابتغوها في كل متر قد رأيتني أسجد في ماء وطين فاستهلت السماء تلك الليلة فأمطرت فوقف المسجد في مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة 21 فبصرت عيني فنظرت إليه انصرف من الصبح ووجهه ممتلئ طينا وماء. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال التمسوا. قال وحدثني محمد قال أخبرني عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال التمسوها في العشر الأواخر في رمضان ليلة القدر في تاسعة تبقى وفي سابعة تبقى وفي خامسة تبقى. تابعه عبد الوهاب عن أيوب وعن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم التمسوا في 24. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم عن أبي مجلس وعكرمة قال ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي في العشر الأواخر هي في 9 يبقين أو قال في 7 يبقين يعني ليلة القدر. باب رفع معرفة ليلة القدر لتلاحي الناس. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد قال حدثنا أنس عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه وعنه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر فطلعها رجلان من المسلمين فقال خرجت لأخبركم بليلة القدر فطلعها فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوها في 9 و7 و5. باب العمل في العشر الأواخر من رمضان. وبه قال حدث علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي يعمر عن أبي الزحى عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد ميزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. باب الاعتكاف. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الاعتكاف في العشر الأواخر والاعتكاف في المساجد كلها لقوله ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها إلى آخر الآية. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابن وهب عن يونس أن نافعا أخبره عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه من بعده. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان فاعتكف عاما حتى إذا كان ليلة 21 وهي الليلة التي يخرج من سبيحتها من اعتكافه قال من كان اعتكف معي فليعتكف في العشر الأواخر فقد أريد هذه الليلة ثم أنسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من سبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل متر فمطرت السماء تلك الليلة وكان المسجد على عريش فوقف المسجد فمطرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته أثر الماء والطين والطين من صبح 21. باب الحائض ترجل المعتكفة. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسقي إلي رأسه وهو مجاور في المسجد فأرجله وأنا حائض. باب المعتكف لا يدخل البيت إلا لحاجة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت فإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل علي رأسه وهو في المسجد فأرجله وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة إذا كان معتكفا. باب غسل المعتكف. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يباشرني وأنا حائض وكان يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. باب الاعتكاف ليلة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن عمر سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال كنت نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام قال فأوض بنذرك.
باب اعتكاف النساء. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يحيى عن عمرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان فكنت أضرب له خباء فيصلي الصبح ثم يدخله فاستأذنت حفصة عائشة أن تضرب خباء فأذنت لها فضربت خباء فلما رأته زينب بنت جحش ضربت خباء آخر فلما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم رأى الأقبياء فقال ما هذا فأخبر فقال النبي صلى الله عليه وسلم البر يرون بهن فترك الاعتكاف ذلك الشهر ثم اعتكف 10 من شوال. باب الأقبية في المسجد. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يعتكف ثم انصرف إلى المكان الذي أراد أن يعتكف إذا أقبية خباء عائشة وخباء حفصة وخباء زينب فقال البر تقولون بهن ثم انصرف فلم يعتكف حتى اعتكف 10 من الشوال. باب هل يخرج المعتكف لحوائجه إلى باب المسجد. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره في اعتكافه في المسجد في العشر الأواخر من رمضان فتحدثت عنده ساعة ثم قامت تنقلب فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة مر رجلان من الأنصار فسلما على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم على رسلكما إنما هي صفية بنت حيي فقال سبحان الله يا رسول الله وكبر عليهما فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا. باب الاعتكاف وخروج النبي صلى الله عليه وسلم صبيحة 20. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير أنه سمع هارون بن إسماعيل قال حدثنا علي بن المبارك قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن قال سألت أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنه قلت هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر ليلة القدر قال نعم اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط من رمضان قال فخرجنا صبيحة 20 قال فختمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صبيحة 20 فقال إني رأيت ليلة القدر وإني نسيتها فالتمسوها في العشر الأواخر في الوتر فإني رأيت أني أسقي في ماء وطين فمن كان اعتكف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليرجع. فرجع الناس إلى المسجد وما نرى في السماء قزعا قال فجاءت سحابة فمطرت وأقيمت الصلاة فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطين والماء حتى رأيت في أرنبته وجبهته. باب اعتكاف المستحاضة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع خالد عن عكرمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت اعتكفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من أزواجه مستحاضة فكانت ترى الحمرة والسفرة فربما وضعنا الطست تحتها وهي تصلي. باب زيارة المرأة زوجها في اعتكافه. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال أخبرنا معمر عن الزهري عن علي بن حسين رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وعنده أزواجه فرحن فقال لصفية بنت حيي لا تعجلي حتى أنصرف معك وكان بيتها في دار أسامة فخرج النبي صلى الله عليه وسلم معها فلقيه رجلان من الأنصار فنظرا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم أجازا فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم تعالى إنها صفية بنت حيي فقال سبحان الله يا رسول الله فقال إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم وإني خشيت أن يلقي في أنفسكما شيئا. باب هل يدرأ المعتكف عن نفسه. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم أخبرته قال وحدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يخبر عن علي بن حسين أن صفية رضي الله تعالى عنها وعنهم أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهو معتكف
فلما رجعت مشى معها فأبصره رجل من الأنصار فلما أبصره دعاه فقال تعالى هي صفية بنت حيي. وربما قال سفيان هذه صفية فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. قلت لسفيان أتته ليلا قال وهل هو إلا ليلا. باب من خرج من اعتكافه عند الصبح. وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر قال أخبرنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان الأحول قال ابن أبي نجيح عن أبي سلمة عن أبي سعيد قال سفيان وحدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنه قال وأظن أن ابن أبي لبيد حدثنا عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنه قال اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على 10 الأوتاد فلما كانت سبيحة 20 دخلنا متاعنا فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من كان اعتكف فليرجع إلى معتكفه فإني رأيت هذه الليلة ورأيتني أسجد في ماء وطين. فلما رجع إلى معتكفه وهاجت السماء فمطرنا فوالذي بعثه بالحق لقد هاجت السماء من آخر ذلك اليوم وكان المسجد عريشا فلقد رأيت على أنفه وأرنبته أثر الماء والطين. باب الاعتكاف في شوال. وبه قال حدثنا محمد قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان فإذا صلى الغداة حل مكانه الذي اعتكف فيه. قال فاستأذنته عائشة أن تعتكف فأذن لها فضربت فيه قبة فسمعت بها حفصة فضربت قبة وسمعت زينب بها فضربت قبة أخرى. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغداة أبصر 4 قباب فقال ما هذا فأخبر خبرهن فقال ما حملهن على هذا البر انزعوها فلا أراها فنزعت فلم يعتكف في رمضان حتى اعتكف في آخر العشر من شوال. باب من لم ير على المعتكف صوما. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله عن أخيه سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال يا رسول الله إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أوف بنذرك فاعتكف ليلة. باب إذا نزل في الجاهلية أن يعتكف ثم أسلم. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن عمر نزل في الجاهلية أن يعتكف في المسجد الحرام قال أراه قال ليلة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أوف بنذرك. باب الاعتكاف في العشر الأوسط من رمضان. وبه قال حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثنا أبو بكر عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20. باب من أراد أن يعتكف ثم بدا له أن يخرج. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثتني عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أن يعتكف العشر الأواخر من رمضان فاستأذنته عائشة فأذن لها وسألت حفصة عائشة أن تستأذن لها ففعلت. فلما رأت ذلك زينب بنت جحش أمرت ببناء فبني لها. قالت وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى انصرف إلى بنائه فبصر بالأبنياء فقال ما هذا؟ قالوا بناء عائشة وحفصة وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم البر أردنا بهذا ما أنا بمعتكف. فرجع فلما أبصر اعتكف 10 من شوال. باب المعتكف يدخل رأسه البيت للغسل. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه